حياته، نتحدى شي واحد والله جماهيريا كتسامع عباد الله من المناضلين ديال حركة 20 فبراير. سبعة ديال العرضيات كاينه، سبعه. كاين شي نقاشات هامشية للاسف، الانسان كاين سبعة ديال العرضيات في المغرب الذي نريد. سبعة ديال العرضيات هي اللي اثرات الفعل الاحتجاجي ديال حركة 20 فبراير. السقف ديالها شنو كان؟ السقف ديالها دستور ديمقراطي، عدالة اجتماعيه. وجزء من هذه الارضيات كان كيقول ملكية برلمانيه. ملكية برلمانية كانت فيها فهمات متعدده. كاين اللي كان كيقول ملكية برلمانية فيها الملك يسود ولا يحكم. جزء من الناس اللي كانوا كيقولوا الملكية البرلمانية قالوا بان خصو عندنا ملكية ديمقراطيه. علاش؟ لان المغرب عنده تاريخ. المغاربة كيحترموا الملك، يقدر يكون عندهم معاه مشكل، ماشي معنى ان اي حاجة كدار راها مزيانه. لا لا، واش ما نعرفوش على الراي ديالي؟ والمغاربة جاو صوتوا على الدستور، دستور، دستور. انا صوت على العدالة والتنمية اخويا. ما يمكنش. انا مغربي، صوت. انا ما صوتيش، انا مغربي، صوت على راسك وهضر على راسك. انت ما صوتيش. ما صوتوش مغاربه. انا صوت مغربي، انا ماشي مغربي. صوتوا على العدالة والتنمية وكان تغيير في المغرب، اللي ما بغاش راه عنده شحنات خارجيه. الشباب الشباب الشباب، الله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم، اسمحوا لي واحد القضية اخرى، اسمحوا لي، اسمحوا لي. شوفوا هنايا، شوف معايا. الانتخابات الشرعيه. انا ايضا شوف، يكون عندنا الراي، شوف، يكون عندنا الراي، شوف، الراي الحر والقرار الملزم. كاين اللي كيبغي يفرض الراي الوحيد، هو اللي كيهضر بسميتو.